اهلا بيك. حقيقي انا اسف جدا لكل واحد فيكم نصحته في يوم من الايام انه ياخد باله من موهبته او شغله او يشتغل بضمير. اسف لكل طالب نصحته يذاكر ويتفوق في دراسته. اسف لكل انسان نصحته يحترم مجتمعه وبيئته والناس اللي حواليه. خلاص يا جماعه، وضحت الرؤيه بشكل كبير، والجمهوريه الجديده مش مطلوب فيها نماذج مشرفه. الجمهوريه الجديده بدات الحرب عليها بكل وضوح. مطلوب فشله، مطلوب ذوق متدني، مطلوب انحدار. ما عادش فيه مكان للموهوبين ولا المتفوقين ولا العباقرة. مطلوب بيكا وشاكوش وشواحة وسوستة وموزة وليفة وسرنجة. مطلوب خمر وحليب وتمر وحشيش وبطة وزة. مطلوب شيماء. الكل اتفق انهم يجيبوا الجمهورية الجديدة ارض قبل ما تتبني. مطلوب نيأس ونزهق ونرمي الفوطة ونسيبها لهم يشبعوا بيها. مطلوب مهرجانات نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا، ونهجو ذا الزمان بغير ذنب، ولو نطق الزمان لنا هجانا. يا استاذ ليف ابوس ايدك، الموسم بدأ وانت ما خلصتش طلب، انت كده هتضيعني. والله يا سرنجة يا فنان شغال على مهرجانك بقالي 3 ايام. معقول يا جدعان حتة مهرجان ياخد 3 ايام ولسه ما خلصش؟ ده مش الفنان عبده ليف اللي انا اعرفه. يا واد اتك على الصبر واتقل، تاخد حاجة ترند. يا برنس زمن التقل ول، احنا في زمن الدين وجه. غلط، الترند لازم يطبخ صح عشان يركب ويطرقع. يا عمنا سوسته كسر الدنيا في شيماء ب3 ساعات، وطلع مع الواد الموز اللي بيتكلم الريس في الMCT. هتفضل طول عمرك جحش، اسمها MTC مصر. مش قصتنا وما يخصناش، انا عايز المهرجان بتاعي وقتي. خلاص عدي عليا بالليل وهات معاك صباع ونص. خلصانه يا شيخ، هو ده الرشاش اللي ما يفضاش. عم مهرجانجية مصر، قول لي استلم يا سرنجة. اقعد يا سرنجة، على ما تشرب الحجر اكون خلصت. طب ما تسمعني يا مكياف. اسمع يا زهزهة، انا هضرب مهرجان وانضف واعمل فنان، وهقول من غير فلاشة، وهسافر بره كمان. الله عليك يا استاذ، ايوه كده اديني. وهنافس بيكا وشيكا، دي الشهرة خلاص وشيكا، وسهان ابو شاكر راخر راح يرقص على المزيكا. يا سلام، ايه الحلاوة دي؟ قول يا غول. هنغني لضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، وهخش معارك ياما وهرفص وابقى حمار. حمار ازاي يا عمنا؟ هو حد يقول على نفسه حمار؟ انت هتهزقني ولا هتشهرني؟ يا حمار، ما هو لازم تعمل بوم. عمرك شفت حد قال على نفسه حمار قبل كده؟ بصراحة لا، مع انها كلها حمير وبتناهق كمان. خلاص تبقى انت الحمار الرسمي وتركب الترند. طب وكده الناس مش هتتريق عليا؟ ولا حد هيقدر، بالعكس هيغيروا منك وينافسنوا. ليه بقى ان شاء الله؟ عشان كلهم حمير بس مكسوفين يقولوا. شي انا اضرب مهرجان وانضف واعمل فنان، واقول من غير فلاشة وهسافر بره كمان، وهنافس بيكا وشيكا، دي الشهرة خلاص وشيكا، وسان ابو شاكر راح يرقص على المزيكا. هنغني لضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار. وهسافر عالسعودية وهقابل تركي الشيخ، هرجع راكب عربية واجيب كذا طقم فشيخ، واتجوز واعمل عمرة وافتح شهادة بطيخ، واكسب من النت فلوسه واخد من ناس توبيخ. هنغني لضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار. اوعى يار اوعى يار اوعى يار. واروح الجونة كمان واقلع في المهرجان، ونجيب يتصور جنبي ويقول ده حمار فنان، واطلع في التلفزيون واتكلم ويا شريك،
الناس تشتم وانا مالي، ده هيبقى ترند ظريف. ما هو كله خلاص بيغني وهو اي كلام في رغيف، واتشقلب واعمل غاغة وهيبقى الوضع عنيف. هنغني بضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارفص وابقى حمار. اوعى يار اوعى يار اوعى يار. مش عايز اخش نقابة مليانة سقور وديابة، واخرهم ياخدوا برايز واساسا احنا غلابة. هخربها على اليوتيوب في الاخر هرجع توب. الناس مالهي يا باشا وهو كله ذنوب في ذنوب. اسمع مني وصدقني اياك تعمل موهوب، لا تذاكر يوم ولا تنجح ولا تصبر كما ايوب. الفن خلاص بقى سكة وترند وملهوش ملك، وحمير ياما وبتغني ولاني يا واد على الفك. ده انا بيني وبينهم طار، فهغني بضرب النار، واخش معارك ياما وارفص وابقى حمار. روح يا شيل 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 شيل. بيكم من جديد. عايز اوريكم عينه كده على الماشي. ده المهندس المصري احمد سليمان من شبرا الخيمه، وده حصل على ميداليه من الولايات المتحده، وبالتحديد من مركز البحوث بالتعاون مع وزاره الدفاع الامريكيه، تقديرا لجهوده وابحاثه المنشوره في اكتشافات علميه كبيره في القطب الجنوبي المتجمد المعروف بانتاركتيكا. دي بقى الباحثه الهام فضالي من بني سويف، واللي صورتها ظهرت لاول مره على غلاف مجله نيتشر بسبب ان بحوثها هتعمل ثوره في مجال تكنولوجيا نقل البيانات، وفازت بجائزه انجاز العام من جامعه ايندهوفن الهولنديه. دول عينه من نماذج مصريه محدش كتير يعرفهم، ولا في قناه تلفزيونيه استضافتهم مثلا، ولا حد سلط الضوء على انجازاتهم. دي بقى طبعا كلكم عارفينها، شيماء، البطه اللي كان بيولول عليها شاب سرسجي في كليب رخيص مبتذل، مستواه الفني والغنائي صفر ويمكن اقل، لكن قناه كبيره تعتبر من قنوات الصف الاول بمصر احتفت بيه وافردت له مساحه مع اشهر مذيع عندها، المذيع اللي بيحاور رؤساء جمهوريات وبيتصدى لاحداث جسيمه نظرا لاهميه الحدث ولبشاعه الترند. انت شايف انه ده اتجاه ده؟ لا انا بالنسبه لي انا يعني بالنسبه لي ماليش دعوه بيه. لا مش كده، مش هنكمل مثلا في النهج ده، مش هنيجي مثلا نعمل اغنيه هتغير جايه. ايوه هتغير، لا نعمل بقى حاجه يعني التراك اللي نزل مش سكتش، يعني خلاص بقى تراك اغنيه بقى. اغنيه زي ما شفتوا كده الاستاذ سوسته وصديقه، وعلى الجانب الاخر محللين وخبراء استراتيجيين يتوسطهم المذيع اللامع، وبيحللوا كلمات الاغنيه وبيبحثوا في الاسباب العلميه لانتشارها. ونفسي اسال الاستاذ المذيع، انت كده استفدت ايه؟ طب احنا لما اتفرجنا استفدنا ايه؟ يا ابن التلفزيون المصري العريق، ليه كده؟ انت بتخصم ليه من رصيدك عندنا؟ ودي مش اول سقطه ليك، ولا تحب افكرك بالمحلل النصاب اللي عملت بيه ترند من كام شهر؟ ليه كده يا شريف؟ اللي يشوف ردودك على الناس المستاءة منك على تويتر يقول وزير خارجية سابق، بتفكرني بمحمد البرادعي بكلامه المجعلص اللي ملوش علاقة بالموضوع. يا خسارة يا شريف، للدرجة دي عشان الفلوس بتقدروا تعملوا أي حاجة؟ أنا عارف إن القناة السعودية بتدفع لك كويس، لكن أنت دماغك فين؟ أخلاقك فين؟ ضميرك يا أخي فين؟ هل ده النموذج اللي بتبهر بيه ولادنا عشان يقلدوه؟ هل هي دي صورة مصر اللي عايزين تصدروها للخارج؟ هل هي دي أخلاقنا وثقافتنا وفننا؟ طبعا علامات الاستفهام على اللي بتعمله السعودية في الفن المصري محتاجة تتشال ويتحط مكانها علامات تعجب. في الوقت اللي نقابة موسيقيين مصر بتصدر بيانات بمنع سرسجية المهرجانات من الغنى في الأماكن العامة والحفلات، بنلاقي السعودية واخدة سكة تانية خالص. للمرة التاسعة مواجهة جديدة بين اللي بيتسموا مطربي المهرجانات وبين نقابة الموسيقيين بقيادة الفنان هاني شاكر. قرار منع جديد أصدرته النقابة بوقف 19
مؤدي للمهرجانات او يعني مطربين، ابرزهم حسن شاكوش، حمو بيكا وغيرهم. الكلام ده كل شويه بتصدره النقابه، وفجاه نلاقيهم بيغنوا في حتت تانية وبيعملوا حفلات هنا وبره مصر. هل دي قرارات على ورق بتصدرها النقابه وخلاص؟ ومع ذلك بنلاقي السعوديه في مهرجان الرياض بتعزم احدهم وتديله فلوس وعربيه بالشيء الفلاني، ونلاقي احدهم اخر داخل على احدهم الاولاني يقول له ماليش دعوه يابا، عرفني الناس اللي بتدي عربيات دي فين. والمثير انه بيتعرف عليهم فعلا وبيكرموه ويدوا له دكتوراه وسيف ذهب كبير عشان يبقى يتخانق بيه. انا جاي مخصوص دلوقتي عشان اعرف الناس اللي بتدي المثل دي فين. دلوقتي انا شغال بقالي فوق ال7 سنين مجاليش سواق. مش عارفه، انا حسيته انه فيديو رخيص حتى لو بتهزر، يعني هزار رخيص. وبعد ده كله تلاقي الثلاثي المرح ده في حفل كبير ويتقال انهم بيمثلوا الفن المصري. لا حضرتك معلش، دول بقى بيمثلوا نفسهم بس، وواخدين فلوس وفلوس كتير كمان عشان يعملوا كده. مصر ملهاش دعوة. وده اللي خلى واحد زي عمر يغير كلمات الأغنية عشان يرضي اللي بيدفعوا له. أتوه مش هلاقيني واشرب تمر وحليب. أيوة كده صح. وطبعا الدنيا اتقلبت، مش بس في مصر اللي اتهزقت على ايد العيال دي، ده كبريات المحطات الدولية عملتها سيرة. نقل موقع في الفن تعليقا لعمر كمال على هذا الفيديو المتداول بالتمور والحليب، تعليقا يقول فيه إن الكلمات الجديدة للأغنية تليق بالبلد الطاهر الذي نقف على أرضه. فقدم نقيب الموسيقيين هاني شاكر عن طريق المحامي سمير صبري بلاغا للنائب العام ضد الفنان عمر كمال بتهمة إهانة سمعة مصر، يعني السعودية بلد طاهر ومصر لا. وانتفضت مصر بإعلامها وصقورها، ودخل على الخط مذيعين ليهم وزنهم وتاريخهم، وهاني شاكر اللي مش مبطل إزعاج اليومين اللي فاتوا هاتك يا هبد وهعمل وهعمل وهعمل. هي النقابة وحضرتك كل أعضاء النقابة المحترمة تتحركوا للدفاع عن مصر بلدنا العظيمة. ربنا يخليك يا أستاذ أحمد، وده واجبنا. يعني احنا كلنا استفزينا كلنا واستفزنا هذا الكلام وهذه المقارنة، لانه احنا يعني رجعت اقول تاني انه يعني كان اهتمامنا كلنا ان احنا نمنع اي كلام خارج عشان ولادنا. احنا مش بس بنتكلم على ولادنا وولاد الامة العربية كلها كل والبلاد كلها، وبنحافظ على الاجيال اللي جايه. وطبعا كان الرد جاهز وبسرعه، والنبي مانا دي اختي منى. ده طبعا كلام غلط جدا، انا ما قلتش كده وما سئلتش اصلا في الموضوع ده وما قلتش حاجه زي كده خالص، ومش مسؤول اصلا عن اي صفحه كوميك او اي حاجه تكتب تعليق وبتنزله بهزار وبتاخد بتصمم تعليق كده وتعمل زي الصحف اللي بيجيبوه كده فوتوشوب وينزلوه يقول تصريح ومش تصريح والكلام ده كله. لكن للاسف تمخض الجبل فولد فأرا. لقينا الصلح تم وهاني في السعودية عشان يقف على نفس المسرح اللي وقف عليه بيكا وشاكوش وعمر ويقفش ويتصور. امال بس سيبوني عليهم واوعى وشك ومحدش يمسكني، وفي الاخر عملت شيماء. طب كان ليه الصداع من الاول وتشتبك مع 19 مطرب من خيرة سرسجية مصر وتمنعهم من الغنى لدرجة انك تخلي كبار رجال الاعمال يتحمقوا عليهم ويقفوا جنبهم؟ هاتهم عندك في مهرجان الجونة، وهو لو عايز يعكسنا لو جبناهم انا هنعكسه برضه يعني، بس انا مش كده. هو انا ما اعرفش يعني هو ايه. اولا في قانون في مصر، يعني انا بقول كل اللي اتمنعوا دول ارفعوا قضيه في القضاء الاداري، لان هو مش قوم على اذواقنا، هو حر. انا حاسس الموضوع فيه نفسنا وفيه غيره وفيه بتاع، يعني مش عايز اقول لك يعني، بس يعني مش احنا احرار نسمع اللي احنا عايزينه. ولا انتوا قاصدين ومتفقين تصيطوا بعض وتلهونا وتركبونا ترنداتكم وتنسونا الغلا اللي بنعيشه؟ واحد بيقول لك انا ما بسمعوش، وانا ما يشرفنيش انه يسمعني على فكره، ولا ينفع انه يسمعني. اللي بينفع النوعيه دي او اللي بيسمع النوعيه دي استحاله يسمع هاني شاكر، ولا يشرفني انه يسمعني. استاذ هاني الراي اللي واقف عليه نجيب واللي واقف عليه طارق الشناوي، الاثنين بيقول لك انت مالكش دعوه، اللي يسمع يسمع وخلي الناس هي اللي تنقي. لا ده كلام فارغ. سيل من الفيديوهات والاعتراضات والمؤتمرات للدفاع عن هاني والوقوف معاه ضد الهجمه الشرسه على الفن. طب شعبي يقول عليا ايه بعد ده كله؟ احنا حبينا نحط الاستاذ هاني شاكر ومجلسه في وضع المانعون. الناس دي طيبه على فكره وفنانين، ومفيش حد فيهم عايز يمنع حد ولا يضيع مستقبل حد. وهضيف بقى حاجه قبل ما اسيبكم ويطلع معانا الاستاذ هاني.
مش هاني شاكر اللي هينفسن من كزبره. انا ما اعرفش ايه كزبره. وبرضه السعوديه ترجع تاني على الخط وتستضيف ناس تهاجم هاني على قنواتها الكبيره المعروفه. شويه تستيقظ النقابه من النوم ويعقد المجلس اجتماعا، ثم ينتهي الى منع مطربي المهرجانات. بعد كده يمر زمن قليل، شهر او اقل، تستيقظ النقابه من النوم وتعقد اجتماعا وتعيد او تقول توفيق اوضاع، وساعات بتسميهم تحت مسمى اخر. معرفش بصراحه طارق ماله ومال الموضوع، بس هنقول ايه، كله بياكل عيش وبيحلل القرشين اللي بياخدهم عشان يظهر في القنوات. مولد واتنصب وكله بقى يعمل نمرته في الترند ويجري يشوف غيره. مفيش وقت، الترند كالسيف، ان لم تركبه ركبك. نجيب مستمع، انت عباره عن مستمع، فرد، نفر، مواطن، بتسمعه وما تسمعوش مش فارق معاه. يعني مش هيعيط يعني هاني شاكر، مش هيزعل يعني، مش هيقول الحقوني والنبي ده نجيب ما بيسمعنيش. يعني اعتقد انه الناس لما بتكبر في السن المفروض بيعقلوا، والناس لما بيبقى عندهم ربنا فتح عليهم المفروض بيبقى عندهم اكتر حكمه. لكن نجيب بيتكلم بشكل دائما في نوع من الفوضى في التفكير. هذه الخروقات اللي حصلت لي في بيتي، حصلت لي انا في بيتي، فانا اتصور انه الشخص اللي بيأذيني في بيتي دلوقتي وانا بشتكي منه على الهواء مباشره، بقول انه كمان عايز يفسد الذوق العام على مستوى البلد. صوت واحد بس اللي استنى بعد المولد ما هدي وطرح طرح هادي ومحترم وممكن على ارض الواقع يكون حل. ايمن بهجت قمر اقترح ان النقابه تعمل سنه دراسيه لاي حد عايز يغني، يدرس مزيكا واتيكيت وفن وذوق، وبعد كده تمتحنه، وبكده لا نبقى منعنا ولا نبقى سيبنا الحبل على الغارب بدل المهازل اللي بنشوفها في الاختبارات. تخيلوا انا لا حالد بالظبط خلوا ان انا قال له غني ام كلثوم وغني عبد الحليم، انا اللي ممتحنه للاسف خلاص. وقلت له غني اللي يعجبك، داخل بقى مدشش سلاسل وبتاع، يعني بتكلموا في الرزق الفني، ده الرزق ده بتاع ربنا، وفرق الرزق الالهي من الابداع الالهي. نعم نعم. والا الحرامي يبقى ربنا بيرزقه بالسرقه، الكذا بيبقى ربنا بيرزقها باللي بتعمله، الكذا ما في كذوات كتير مظبوط، ولكن لا تخلق ما بين الحق والباطل. الله يرحمك يا مسبيرو ويرحم ايام لجان الاستماع. لك ان تتخيل يا صديقي ان عبد الحليم حافظ سقط. عموما لو هو ده الاتجاه الجديد للفن والذوق قولوا لنا نلحق نخلص من شويه الشرايط والتسجيلات النادره اللي لسه موجوده في مسبيرو، ونلحق نعبي مهرجانات جديده. وفي اللحظه دي بتحضرني حكايه حكاها عماد متعب لاعب الاهلي المعتزل عن مدربه البرتغالي مانويل جوزيه لما لقاه بيتدلع في الملعب ويزعل لو اتغير ويقلب وشه. قال له خد هنا، هو انت فاكر نفسك بتعمل حاجه مفيده؟ ده انت وانا وكل اللي حواليك دول كل دورهم انهم يسعدوا الناس وقت فراغهم بس. الناس عندها هموم واشغال وارتباطات وحاجات مهمه. رساله لكل اللي عايزين يحبطوا المصريين، لو كان قصدكم تفشلونا مش هنفشل، لو كان قصدكم تسفهونا مش هنسكت. في ظروف اصعب كتير من الايام السوداء دي صمدنا وقدمنا فن وحضاره تتسق مع تاريخ طويل من الابداع. مش هتعرفوا تسحبوا البساط من تحت رجلينا، كان غيركم اشطر. معلش الكلام خدني ونسيت اقولك، لو عجبتك الحلقه ما تنساش اللايك والشير والاشتراك في القناه، واهم من ده كله تبقى تدعيلي. دكتور عارف عرفه ابو المفهوميه. انا اضرب مهرجان وانضف واعمل فنان، واقول من غير فلاشه وهسافر بره كمان، وهنافس بيكا وشيكا دي الشهرة خلاص وشيكا، وسان ابو شاكر راح يرقص على المزيكا. هنغني بضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار، وهسافر عالسعودية وهقابل تركي الشيخ، هرجع راكب عربية واجيب كذا طقم فشيخ، واتجوز واعمل عمرة وافتح شهادة بطيخ، واكسب من النت فلوسه واخد من ناس توبيخ. هنغني بضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار. اوعى يار
واروح الجونة كمان واقلع في المهرجان، ونجيب يتصور جنبي ويقول ده حمار فنان، واطلع في التلفزيون واتكلم ويا شريف، الناس تشتم وانا مالي، ده هيبقى ترند ظريف. ما هو كله خلاص بيغني وهو اي كلام في رغيف، واتشقلب واعمل غاغة وهيبقى الوضع عنيف. هنغني بضرب النار، ده انا ليا معاهم طار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار. اوعى يار اوعى يار اوعى يار. مش عايز اخش نقابة مليانة سقور وديابة، واخرهم ياخدوا برايز واساسا احنا غلابة. هخربها على اليوتيوب في الاخر هرجع اتوب، الناس ملهية يا باشا وهو كله ذنوب في ذنوب. اسمع مني وصدقني اياك تعمل موهوب، لا تذاكر يوم ولا تنجح ولا تصبر كما ايوب. الفن خلاص بقى سكة وترند وملهوش ملك، وحمير ياما وبتغني ولاني يا واد على الفك. ده انا بيني وبينهم طار، فاغني بضرب النار، واخش معارك ياما وارقص وابقى حمار. روح يا شيل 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 شيل